على روح التحليل. عيل فقط في دماغه اليوم ما احنا فين اللي جاي من الازهر ممكن. حتى لو كده قدام ده انت حيل. عيل فقط في دماغه اليوم ما احنا فين اللي جاي من الازهر ممكن. حتى لو كده قدام ده انت حيل. عيل فقط في دماغه اليوم ما احنا فين اللي جاي من الازهر ممكن. حتى لو كده قدام ده انت حيل. عيل فقط في دماغه اليوم ما احنا فين اللي جاي من الازهر ممكن. حتى لو كده قدام ده انت حيل.